خلاص بقى من النهارده هنبطل نقلي ونشوي ونعمل السمك صينيه. طب هنعمله ايه؟ ما انت قلت 3 اساسيين للسمك. لا تعالي بقى النهارده كده هنوفر في كميه الزيت، وكمان من غير رده، يعني هنستخدم السمك ونعمله بطريقه سهله جدا. هنقول اللهم بارك ونصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، وحطي لك لو بتشوفيني لاول مره، وتعالي بينا على طول كده هاتي اي كميه سمك تناسبك. هنا بقى انا مستخدمه 3 سمكات، لان ما شاء الله السمك اللي معانا يعني حجمها كبير، فقلت 3 كويسين قوي بصراحة على الغدا. ونحاول بقى ان احنا نوفر شوية. مش هقول لكم يا جماعة بصوا بطلوا تشتروا ايه وتشتروا ايه وتشتروا ايه، لا كل حاجة غالية وكل حاجة سعرها مرتفع. فاحنا هنحاول ان احنا نوفر، يعني بدل ما كنا بناكل 3 ايام في الاسبوع سمك مثلا، لا هناكل يومين. بدل ما كنا بناكل يومين او 3 فراخ او لحمة، لا هنخليها يوم في الاسبوع عادي، ما فيش مشاكل خالص. واهم حاجة كده ندعي ربنا ان هو يبارك لينا في رزقنا يا رب. تمام. تعالوا بقى نرجع للسمك. اهم حاجه بقى ننضفه تنظيفه تمام، ونقص بقى الزعانف والديل، وهبدا ان انا اقشره معاكم بالشكل ده. بصوا بقى، يعني طريقه السمك تنظيفه سهل جدا وبسيط، بس ده بما ان السمكيه كبيره شويه احيانا المقص كده بعصلك، واحنا جايين نقص اللي هي الزعنفه كده اللي تحت البطن، فبجيب لها بقى مقص تاني كده جامد شويه علشان خاطر اعرف اقصها بيه. وهفتح البطن بقى واخده كده تحت الحنفيه واغسله غسله تمام. وقبل بقى ما احطه تاني على الرخامة هنطهرها بعد ما دعكتها كده وصبنتها كمان بشوية خل وامسحها علشان خاطر يكون شغل على نضيف كده. وكمان غسلت البلانشة. وبصوا بقى السمك ورد من جوه ورد. بصوا اهم حاجة تنضفي السمك كويس، مش هتلاقي فيه ريحة اي زفارة يعني اي حد بيشتكي من زفارة السمك اعرفي انك مش منضفاه كويس، خاصة اذا كان النوع اللي انت مستخدمه من السمك بيتنضف، لان في انواع تانية من السمك بتتقلب حالها يعني. هنا بقى بعد ما غسلنا السمك غسله تمام، زي ما قلت لكم السمكه كبيره فمحتاجه ان انا اعمل شرايح في ظهرها علشان خاطر اضمن ان هي تستوي. تعالوا بقى اما اقول لكم ازاي ننضف السمك كمان من ريحه الزفاره اكتر واكتر. انا معايا هنا ليمونتين، وهبدا بقى ان انا اعصرهم على السمكيه كده من بره ومن جوه. وعايزه اقول لك السمك طازه، مش هيكون ليه ريحه زفاره نفاذه، هتكون بقى الريحه الطبيعيه للسمك اللي هي ايه، برضو ريحه مقبوله على فكره، مش ريحه تضايقك. خلاص بقى هبدأ ان انا اعصر الليمون من بره ومن جوه، وكمان شوية ملح. مش هنقعه يا دوب بس كده، هجهز التتبيلة واجهز الدقة بتاعة السمك، هيكون هو يعني اخد برضو من شوية الليمون وشوية الملح دول، وبقى بصوا تحفة. اشتركي في القناة لو بتشوفونا لأول مرة، ويشرفنا وجودكم، وبشكركم جدا جدا على كل كومنتاتكم الجميلة اللي في الحلقات اللي فاتت. ربنا يحفظكم يا رب، وربنا يجعل الأيام اللي جاية أيام سعيدة علينا وعليكم، ويرحمنا برحمته يا رب. تعالوا بقى كده ايه نجهز التتبيله. والله يا جماعه حبيت اوفر في الكهرباء وقلت بصوا والله ما انا مشغله الكبه. بعد ما خلاص كنت هشغلها قلت لا، انت لسه دافعه وصل نور قد كده اهو، هات الهون ده حتى بيبقى طعمها احلى يعني. جبت راس توم وحطيت عليها معلقه كبيره من الملح ودقيته لحد ما التوم ناعم. بعد كده معايا شطه حمراء وشطه خضراء. الحمراء حرة نار، لكن الخضرة يعني حرارتها مناسبة شوية. فلو انت ما بتحبيش الحر انت ولا اسرتك تقدري تستغني عن الشطة اللي انا حطيتها، وتحطي حبيتين كده من الفلفل الاخضر. تمام. هشيل بس البذر كده من الشطة، وهبدأ بقى ان انا احط عليها شوية توابل بسيطة. معايا هنا فلفل اسود، وكمان معايا كمون، يعني تقريبا نص معلقة فلفل اسود ومعلقة صغيرة ممسوحة من الكمون. وهاخد بقى معلقة صغيرة ممسوحة من الكاري، وهبدأ بقى ان انا ادقهم مع بعض كويس جدا لحد لما الشطة تنعم معانا بالشكل ده كده. هنفضي بقى التتبيلة دي في الطبق، ريحتها خطيرة يا جماعة وتحفة. نفضها في الطبق بقى ونعصر عليها الليمون. ممكن تحطي ليمونة واحدة بس على فكرة، بس انا بصراحة بحب ازود الليمون شوية مع السمك، بحسه بيفرق قوي. وطبعا الاكل اذواق وزي ما بتحبي اعملي يعني. انا بس مجرد ما بديكي فكرة بسيطة وتقدري تنفذيها، وباذن الله تطلع معاكي طعمها لذيذ جدا. خاصة إن الأفكار بتكون اقتصادية شوية، يعني بدل ما تقلي سمك في شوية زيت قد كده، لا ده احنا هنستخدم كمية زيت بسيطة خالص. حطيت هنا بقى خل، كمان معلقة خل كبيرة على التتبيلة، وعندي خضرة مشكلة. عايزة أقولك بقى لو عندك شبت بس وتقطعيه تقطيع رفيع كده وتحطي على التتبيلة، ده هيكون تحفة جدا، أحسن كمان من الميكس بتاع الخضرة. لكن أنا الخضرة عندي بصراحة متقطعة كده كلها على بعضها، فقلبتها بالشكل ده كده. ورجعت بقى شطفت السمك تاني تحت الحنفية من الليمون والملح،
وزي ما انتم شايفين ما شاء الله كده بصوا نضيفه زي الفل. هبدأ بقى ان انا اتبله من بره ومن جوه بالتتبيله اللي جهزتها بالطريقه دي، وكل فتحه من الظهر فتحتها احاول ان انا ادخل فيها جزء بسيط من التتبيله علشان خاطر لحم السمك يكون متبل حلو قوي يعني. وعند الراس بقى، وبصوا ما تسيبيش حته في السمكه ما تتبلهاش. ولو حابه تشيلي الراس اصلا كلها شيليها، بس انا دايما على فكره بسيبها بس علشان خاطر التصوير وانه يكون شكلها حلو في التقديم، لكن غير كده ببقى اقصها اصلا. فخلاص بقى هسيب السمك يتبل يعني تقريبا نص ساعة، ساعة الا ربع، يعني الوقت المتوفر عندك. بعد كده بقى هجيب صينية الفرن وهحط فيها، بصوا يعني والله دي ما يجوش معلقة ونص كبيرة من الزيت. هوزعها بقى في الصينية بالشكل ده كده، وهجيب السمك واهم حاجه بقى انك ما تلزقيش السمك جنب بعضه، يكون في فراغ كده بين كل سمكه والتانية علشان خاطر تستوي وتتحمر من كل الجوانب يعني. وهبدا اخد على كل سمكايه يعني نص معلقه صغيره من الزيت وهوزعها عليها. تمام. تعالوا بقى اهم حاجه مرحله التسويه. مرحله التسويه دي سهله جدا. انا عندي الفرن اللي هو الصاج بالشكل ده. لو ما عندكيش سوي في فرن البوتاجاز عادي، سخني الفرن ولعيه على اعلى درجه حراره، وهتحطي السمك تحت الشوايه مباشر، تولعي الشوايه والفرن مع بعض. الفرن يكون على اعلى درجه حراره والشوايه كمان تكون على اعلى حاجه، ومن وقت للتاني كده تقلبي في السمك علشان خاطر يستوي كويس ويتحمر. بالنسبه للفرن الصاج هنا برضو انا خليته سخن كويس جدا. وطبعا الفرن الصاج بيسخن اسرع من الفرن اللي هو بتاع البوتاجاز، والشوايه بتاعته كمان اللهم بارك بتكون شديده شويه عن شوايه البوتاجاز. فانا ما ولعتهاش للاخر، وكمان ما ولعتش الفرن للاخر علشان خاطر برضو السمك ما يتحمرش من فوق ومن تحت ويكون لسه ني. بعد كده طلعت السمك ابص عليه، يا سلام بقى ريحته يا جماعه بجد وهم خطيره. قرب بقى ان هو ياخد لون معانا، وما شاء الله السمك ده كان دسم شويه، نزل كده نسبه دهون من اللي كانت فيه. وطبعا انت بتعرفي ازاي ان السمك فيه نسبه دهون؟ وانت بتيجي تفتحي بطنه تلاقيها كده ايه، فيها دهون وصابعك بتلزق كده في بعضها. فما شاء الله نزل كميه دهون كويسه السمك ده. وما شاء الله زي ما انتم شايفين بقى، ولا ضفت اي خضار ولا اي حاجه خالص. السمك من الحاجات اللي ما بتاخدش وقت كتير في الفرن. بعد ما يعني بصوا اخد معايا بالظبط ساعه الا ربع. ولعت عليه بقى الشوايه، عليتها زياده شويه لما السمك بقى لقيته استوى وكان محتاج ان هو يتحمر شويه. ولعت الشوايه لحد ما اخد اللون الجميل اللي انتوا شايفينه ده. وحطيت معلقه زيت واحده بس على التتبيله اللي كانت باقيه، ودهنت بيها السمك علشان خاطر بس وشه يلمع شويه وكمان يطعم من التتبيله. هغطي عليه بالورق الحراري وهسيبه بس نص ساعه. بصوا بقى يا نهار ابيض على ريحه السمك وطعمه الخطير. جهزت بقى هنا طبق، حطيت عليه كده شويه من الخضره، وهاخد بقى السمك يا جماعه. وزي ما انتم شايفين السمك بصوا بيبخر كده وريحته بجد تحفه. والاهم من ريحته اظن انتم شايفين لونه عامل ازاي، كانك قليه بالظبط. تمام. واحنا عملناه بطريقه صحيه وعملناه بطريقه اقتصاديه، يعني ما حطيناش كميه زيت كتير ولا حاجه. وبالنسبه للصينيه اللي احنا سوينا فيها السمك، يعني انتم شايفين السمك ما لزقش ولا حاجه برضو، يعني النتيجه قدامكم اهي. واللي هيجربها وتنجح معاه بصوا يبقى باشا، لكن اللي هتفشل منه الوصفة أنا مش مسؤولة. هنا ما شاء الله زي ما انتم شايفين السمك يتاكل أكل. عملنا جنبه بقى شوية رز حبة وحبة وشوية سلطة، وكان غدا زي الفل. بالنسبة لكميات الرز كده نحاول ان احنا يعني كان زمان ممكن نعمل شوية رز واللي يتبقى مننا نبيته لتاني يوم، او احيانا كده ممكن ان احنا نستغنى عنه. لكن دلوقتي اعملوا الرز على القد علشان خاطر يعني بصوا كفاية لحد كده والله. زينا الطبق بشوية خضرة، ودي كانت وجبتنا وكانت وصفتي السهلة البسيطة. تعالوا بقى اما اوريكم السمك من جوه عامل ازاي علشان تعملوه قلبكم جامد. بصوا بقى السمك تحفة من جوه. اتمنى حلقتنا النهاردة تعجبكم يا جماعة، وتفضلوا معانا، وبألف هنا لله هيجرب وصفتنا.